مظبوط. قول حسن والله مش هكلمكم تاني. هطل ايه؟ والله ما هو حياتي الموت. شايفين ده الكلام والله. انا مش عارفه اعمل ايه. يا لهوي. والله لو كتبت والله انا مصريه، والله انا طال الموف معاكي. ايه خش يا خش خش جزر يا خالد خش. فين الطلق الموف؟ انا مش لاقي الطلق بتاعي. ما الطلق بتاعي ده؟ ما الطلق؟